كنطالبوا بالدوله وكنطالبوا بالحكومه وكنطالبوا بسيدنا الله ينصره يتدخل في القضيه هذه ويحبسنا الناس ديال برا، الناس ديال اوروبا كاملين دابا شادوا من المرض، يلا بان لهم المغرب تشدوا من المرض عاش بنا لهم حنا عاش بنا لهم المغرب زوين يبقاو تم صافي. هما تخلوا على المغرب ومشاو لاوروبا بغاو يعيشوا اوروبا وبغاو يعيشوا الرفاهيه، وملي شدوا من المرض عاش بنا لهم المغرب. انا المهاجر اللي جاي يضحك عليه اليوم صبحت جدام الزكروم تشد عليه إعلام العار بلسان الحراتل يتشمت فيه مقصود كلام الفتنة يجرحوا بيه. إيطاليا بلادي، إيطاليا بلادي التاني نعول عليه، وانت يا خويا حقدك ما نسميه. ما نقصد الناطق الزغبي غير متلو بيه، مول البوق لازم العدل يربيه، مول البوق لازم العدل يربيه. البارح كنت ساوي ورا الحدادي واليوم صبحت نخلع نعادي، سنين وانا هاز عائلات وبلادي، تحملت شلة دل على جوادي، واليوم واليوم كلام العارك وفادي، لا حد جاتو النفس حسبوه عادي، ميكروفون الجمر في قلوبنا قادي، كورونا فرشات الحبيب والعدو المعادي. يا المهاجر ربي معاك في الشدة اخوك نساك، الرومي هو دواك فوق الحزة حماك، لا تبالي ربي معاك المغربي الحر ما أداك، الموت وحدة تبعاك بالمكتاب غدة تلقاك، ما بقى فينا تبلع الزكروم، مصلحة بلادي ما عليها لوم، جرح كلام الميكرو المجحوم لا حد طيح عليه اللوم، إهانة المهاجر خط أحمر معلوم، مهاجر خط أحمر معلوم، حكومة تصرفها ما هو مفهوم، فتنة وكراهية وحقد مسموم، ميكرو زرع الرعب في عربان، فضحات شكون الشبعان والجيعان، عرات وجوه المحبة والعديان، ونساو رحمة ربي الرحمن. يا المهاجر عند الرومي في الأمان، قلوبنا ما تعرف حقد لا خدلان، تحب الوان كل هاد الإنسان لا تفرق بين العربي والطليان. البارح كنت ساوي ورا الحدادي واليوم صبحت نخلع نعادي، سنين وانا هز عائلات وبلادي، تحملت شلة دل على جوادي، واليوم كلام العارك وفادي، لا حد جاتو النفس حسبو عادي، ميكروفون الجمر في قلوبنا قادي، كورونا فرشات الحبيب والعدو المعادي، كورونا فرشات الحبيب والعدو المعادي، كورونا فرشات الحبيب والعدو المعادي.